مرحبا بكم في بنة جديدة على قناتي ميسا فودز. اليوم شنودكم بوصفة البنادق اللي في ال four، حاجة تحضر فيسع فيسع en même temps équilibrée وبنينة برشا. انا بالنسبة للبنادق اخترت نعمل القراع الاخضر، انتم تنجموا تعملوا اي نوع متاع خضرة اخر. نظفته وغسلته بالباهي وباش نحيلو الوحدات اللي في الوسط هذيك، نقعورو في الوسط بسكينة normal، وانا استعملت السكينة اللي مجرحه هكي تعاوني اسرع. نحاولوا انه الجناب ما نحيوهمش خاطر الحشو متاعنا يتيح على جناب. حضرت 4 أنصاف وكاللي نحيناه في الوسط مش نستغنيو عليه، باش نطيبوه في مقلة فيها زيت زيتونة وبصل، ونحطوا القرع متاعنا نفوحوهم بالملح والفلفل اكحل. هوني حطيت كليل وزعتر مرحيين، ونزيد عليهم ال gingembre اللي هو الزنجبيل المرحي، حاجة مهمة ياسر زيادة تبنن الماكلة وفيها برشا منافع وصحية. نزيدوا عليها تابل وكروية وكركم، وغادي حطيت شوية نعناع وفلفل احمر وبسباس مرحي، وانتم تنجموا تفوحوا بالفحات اللي عندكم وتزيدوا عليهم ولا تنقصوا كيف ما تحبوا. نزيدوا عليهم اللحم ونحلوه بالباهي. السر في الوصفة هذه هو الطماطم، نجمو نزيدو sauce tomate والا نزيدو طماطم، نقصوها شطر كعبة طماطم، انا هوني حطيت، نجمو نحطو كعبة طماطم كاملة. البنة والماء متاع الطماطم هو اللي باش يعطينا البنة. نحطوها من بعد في صحفة على جنب ونخليوها تبرد شوية. هوني ما خليتهاش تبرد ياسر، انا مزروبة شوية، زدت عليها عظمة وخلطتها مليح مليح، وحضرت الطبق متاع ال four متاعي اللي حضرت فيه القرع اللي déjà حضرته، نظفته قبيلة. نعبي الخليطة متاعنا، نحاول الكعبات نعبيهم مليح مليح خاطر من بعد اتى يترص اللحم في وسطها وتنقص الحجم متاعو. ومن بعد باش نشخشخوها بال fromage râpé والا موزاريلا، انا حطيت هوني موزاريلا، تنجموا تحطوا اي نوع متاع فروماج اخر. وبالطبيعة كيف ما قلت لكم القرع الاخضر نجم نعوضوه باي نوع خضرة اخر، كان البطاطا اللي لازم نغليوها شوية قبل ما ندخلوها ال four خاطر كيكا تشد لنا برشا وقت في التطيب. ندخلوه لل four على حرارة قوية شوية ولا متوسطه من 200 وانتي طالع، وتحطوا الحرارة من اللوطه كهو. كي تطيب عنا القرع نحطوا الحرارة من فوق باش نحمروا شوية الجبن. هوني كيف ما تراو حمار معايا شوية، انا خليته اكثر وقت. والبنادق يتاكلوا سخونين، ماذا بينا le temps اللي هما في ال four نحضروا روز ولا حاجة على جنب وقبل ما يخرجوا باش ناكلوهم direct. وهذه كانت وصفتنا اليوم، ان شاء الله تكون تعجبكم وان شاء الله تجربوها، وما تنساوش تشتركوا بالقناة وتعملوا j'aime و commentaire، وبالهناء والشفاء.